السلام عليكم. عليكم حسين علي السلام. من بغداد. حسين علي من بغداد، هوايتك؟ ها؟ اغني. غناء، يا اهلا وسهلا بك، تفضل استاذ محسن. شو تغني ابوي؟ شو تغني؟ اغنية. ادري اغنية، يعني يا اغنية قصدي شو تغني؟ المن يا مطرب يا احمد الغريب وحسين غزال. نعم. احمد الغريب وحسين غزال، عندي اثنين. حسين؟ ايه، غزال. حسين غزال، غني لنا. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصول هذا ها؟ من هو يقول؟ من يقول؟ حسين غزال. إيه، علي يقول غني الاغنية. ها؟ غني الاغنية راسا بلا يقول. هو انا جاي اغنية هسه. هي الاغنية. يقول. يلا. يلا ابوي، يلا توكل. يقول كل من وصل غايته وعلي عز الوصول انا ادريك ادريك انا ادريك من هين صاحب كرام وصول ما ترضى بالعيل يا ليت الحماد وصول. استاذ. الاغنية حبيبي، هاي مو اغنية هذه. ها. هذا ابو ذيه الاغنية. شنو اللي ما هو بس موال، مو بس. لا جاي بس موال، جاي وجاي. لا تريد بس يعني اغني لك؟ إيه. بس اي بس. لا بس يعني غير هاي. اي ماشي. عندك صلاح البحر بستي؟ ها عيني. صلاح البحر. كيفك ابوي؟ اي واحد. يقول بس اشعل واطفي لك ضوء الباب، حس عمري قضي وياك لو راح، تجيني شوية وتروح تلقى الباب مفتوح، تعال لوحدك ولا تجيب حراس، ترى ما تخاف تشوفك الناس، انا اشور بيدي يعني الحق علي. بعد هذا هو؟ هذا هو؟ غير هاي الاغنية، غيرها. موال؟ لا مو موال، اغنية. ها موال شنو؟ لمحمد القبانجي. ما حاول. ليش؟ ما حاول. يعني بس الصلاح البحر حافظ انت والحسين غزال؟ بعد ما حافظ احمد الغريب. بعد ها؟ احمد الغريب موال. بلا موال حبيبي، احنا نسمع اغنية من عندك، الموال ما يخدمك، الاغنية تخدمك اكثر من الموال. الموال جوز توقع بمطاب ما تغني زين، بس الاغنية حاول تغني لنا اغنية لمغني اخر، لمطرب اخر عراقي. هم حسين غزال. هم حسين الغزال نسمع ليش؟ وراح للبصره ونسانه، راح للبصره ونسانه، شدع قلبي لو شدع قلبي. حبيبي انت شو تشتغل ما تضيق على نفسك. حسين انت يعني عندك امكانية غناء. الغناء مو بس واحد يغني ويطلع صوت ولحن، الغناء احساس، الغناء يعني الناس من تسمع. استاذ مرتبك ما يروح. من تسمعك الناس تقول الله، مو انت هسه ما تغني انت هسه، انا هسه اذا اصورك انت قاعد ببيك اب وقاعدين يمك جماعة وتغني لهم ويصفقون فرحانين متونسين منطلقين، الدنيا زاهيه لهم ويضحكون، فاني يعني برايي انه انت هذا اللي لا انا تخيلت غير هذا استاذ محسن، تدري شو تخيلته؟ دائما اصدقاء العريس ينزلون براس الفرع بديهم تفوت مثلا، يعني وانت حلوة، يعني انت تأدي حلو وجميل ولطيف، بس مو هذا المطلوب عندنا. يعني شغلني لكن من؟ لا هو هاي طريقة غنائك هي هذه حبيبي. احنا عندنا دورة جديدة للبرنامج ان شاء الله. انتبه للبرنامج، شوف الجماعة زملائك ايش راح يغنون، انت عندك امكانية بس ما متوظفة زين. شوف البرنامج وشوف يعني طريقة البرنامج شو يطلب من غناء، وتجينا واحنا نرحب بيك ونخليك بعيوننا. 100 هلا مرحبا. لحظة اسمع استاذ محمد، هذا رايي بعد. لا هذا الغنى اللي تقوله حسين هذا مو غنى، هذا يسمونه القولات اللي هسه نزلت علينا من الدنيا، ماكو قلبت علينا الامة، هاي القولات اللي تغلبت على الاغنية العراقية وتغلبت على الوضع العام. انت تغني على قد ما حافظه شوي، مو غنى هذا، انت تغني بسرعة، انت تغني وانت ملبك، مو غنى هذا. صحيح. فطريقة الغناء يا ابني هذه مو هذه، يعني عليك ان تقوم نفسك، ان تحفظ الاغنية وتغنيها بشكلها البطيء متأني، والدرجات انجمعت يا حسين. تقول للاسف انك ما انتقلت ويانا المرحلة. مشكور. شكرا جزيلا. بيت. وذلت النجوم.